السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لا فيديو غادي نشوفو لا كوريكسيون ديال ليكزرسيس 1 ديال السيري الثانية. مي قبل ما نطرق لا كوريكسيون غندوز ليكسبليكاسيون بعدا ديال لي ستركتور دو شوا و ديسيزيون اللي غنشوفو فيها الستركتور ديال اف و الالس. الوغ على سبيل المثال غنديكلاري واحد التيب غنسميه مثلا ا، وغنسدو وغنجيو هنا وغنديرو واحد برينف. بالنسبه لي باقي ما كيعرفش القاعده اللي ما كيعرفش لاسيوس ديال باش يكتب برينف، غنعاود نشرحها عاوتاني. غنديرو بي ار باش نديرو الت جي ار اسباس في نفس الوقت الت جي ار اسباس كيعطينا الطابلو. كنديرو اونطري شي افشينا برينف. جوست بور غاسبيو دو طون هنا غادي نكتب دوني ا ولا ان نومبر، وغنجي هنا وغندير سكانف بنفس لا ميثود اس سي الت جي ار اسباس اونطري. هنا غندير هكا، غندير لير ا هنا بورسونتاج دي هنايا فيرغول. وهنا غادي نبدا. اول حاجه خصنا نعرفوا على الاف. اف هي السي اللي كنا قلنا في الالغو. بالنسبه اللي باقي عنده مشكل، اولا خصو يفهمها، خص هذيك اس اف ولا سي خصو يفهمها بعدا قبل ما يقراها ولا يخدم بها. خصو يفهم اش كتعني. كتعني لنا بالعربيه اف كنديروا واحد بحال هكا، كنديروا لي زاكولاد تنقولوا اذا تحقق هاد الشرط اللي كاين هنايا، الا تحقق لينا هاد الشرط اللي كاين هنايا كندخلوا لهاد داكشي اللي غادي نديرو هنايا. الا تحقق لينا هاد الشرط كنحطو كوموند هنايا، كنديرو الامر اللي بغينا. مثلا سي خص هاد الشرط يكون عنده علاقه بدوك لي فاريابل اللي ديكلارينا. ماشي نقولوا حنا ديكلارين ا ونجيو نقولوا له سي اكس ولا سي بي، شي حاجه ما كايناش. لا، عنده علاقه بلي فاريابل، عنده علاقه. خصنا نكونوا فاهمين حنا علاش نديرو ديك اف من ليكزارسيس، خصنا نفهموها. هنا غنديرو باغ اكزومبل سي ا. ديجا حنا قرينا ا يعني خدينا لا فالور ديال ا. نقولوا سي ا اكبر من صفر، كنديرو هنا برنف لو نومبر pourcentage d اي بوزيتيف. شنو هو pourcentage d؟ هو ا. الوغ غنجيو نافيشيو هنايا فيرغول ا. لو نومبر ا اي بوزيتيف. الوغ غنديرو هنا واحد ليكزيكسيون غنتيستيو. هنا درت شي مشكل. شنو المشكل عندي؟ هنا درت بوين فيرغول، خصني ندير فيرغول. حاولوا تفاداو هاد الاخطاء هادو. غادي نديرو هنايا، ندير واحد لو نومبر باغ اكزومبل 6. لو نومبر 6 اي بوزيتيف. ندير عاوتاني واحد تيست اخر زيرو، ما عطاني والو. غندير تيست اخر، غندير باغ اكزومبل ناقص 5، ما غيعطيني والو، غيخرج. غنعاود ندير 9، ولا غندير مثلا 44 ولا نابورت كوا يكون بوزيتيف، يعطيني لو نومبر كذا اي بوزيتيف. الوغ اش كنلاحظ هنا؟ ملي كنعطيه بوزيتيف كيدخل، ملي كنعطيه شي حاجه من غير بوزيتيف ما كيدخلش، ما كيلقاش فين معاش غيكومباريها، الوغ تيخرج البروغرام. هنا غنزيدو واحد الحاجه اخرى، غادي نزيدو نهبطو للسطر ونبقاو هنا بحال لا ميم شوز. نكتبو else if ونعاودو نديرو هكا، نعاودو نديرو لي زاكولاد، نهبطو لي زاكولاد ونجيو هنا ا. شنو باقي؟ اذا اكبر، اذا باقي اصغر وباقي تساوي. غنديرو اصغر من صفر، ونجيو نديرو لهادي كوبي باش نربحو الوقت، ونديرو لو نومبر 7 اي نيجاتيف. الو هنا غنتيستيو، غنجيو نديرو مثلا ناقص 9 نيجاتيف. هنا غنديرو 5 بوزيتيف. مي باقي لنا لو كان الاخر. هنا عندي الا درنا زيرو ما يعطينا والو، انا واش خصنا نزيدو else. هنا سوا درنا else ودرنا if ودرنا بحال هكا ا ايكال زيرو. هنا واحد فيت اتونسيون، هنا باش نديروش ايكال وحده، خصنا نديرو جوج ديال ليزيكال. ديما الاف ولا لي بوكل كاملين اللي فيهم بحال هكا الكونديسيون من هنا لقدام نبقاو نديرو ديما دوبل، ماشي بحال لافيكتاسيون مثلا ا ايكال باش نديرو غير وحده ا ايكال مثلا 5 ا ايكال بي ا ايكال بورسونتاج شي حاجه. هنا لا، كنديرو جوج ديال اللي تيساوي، ما درناهمش ما غيعطيناش داكشي اللي بغينا.
نجيو هنا تنديرو برانش عاوتاني هنايا، تنكتبو لو نومبر اي نول ولا ايكال زيرو، تنتيستيو نديرو مثلا زيرو لو نومبر اي نول. هنا ما بغيناش نديرو هادي، غنديرو ديريكتومون ايلس. شناهي؟ يعني الا ما كانش اكبر ولا اصغر، اذا غيكون تيساوي اوتوماتيكمون. هادي منطقيه، يعني دي بري ديفيني، هادي كاينه في يعني في بروغرام تعرفها بحال هكا، بيسي تعرف الا ما كانش كبر وما كانش صغر، هادي كتسمى داكشي اللي بقى من غير هادو الشياطه، يعني داكشي اللي شاط. ما كانش كبر وما كانش صغر، اش غتكون؟ اش كانت تساوي صفر. بغينا ندخلو حنا او تساوي هنا، كتعفينا من هادي باغ اكزومبل اكبر او تساوي هنا. ولا درنا اكبر او تساوي هنا، ما نقدرش نديرو اصغر او تساوي هنا، افيشيها جوج مرات. ميمكنش نديرو هنا هكا، لان الا كان درنا زيرو افيشي لينا هادو بجوج، لو نومبر بوزيتيف لو نومبر نيجاتيف. الوغ خصنا نديروها في وحده، درنا في هادي ما نديروهاش في هادي. درنا عاوتاني هنا او تساوي هنا ما نديروهاش، لان وحده خصها تغلب، وحده غتجر الزيرو عندها. على اي دابا غندخلو للبروغرام ديالنا. الوغ هنا جبت ديريكتومون لا كوريكسيون. عندنا جوج ديال لي زونتي ا و بي، جوج ديال لي فاريابل. غادي نديكلاريو اونطري لو بروميير نومبر اونطري لو دوزيام نومبر، غنقراو ا غنقراو بي. هنا غندخلو في لا بوكل، غندخلو في لا كونديسيون، غنقولو اف يعني الا كانت ا كبر من بي، كنكتبوها فحال هكا، هادشي عقلو عليه مزيان. كنكتبو لو بلو غون نومبر اي هذاك اللي درناه كبير مثلا ا هو هذا، كنديرو لي بورسونتاج دي وتنافيشيو، كنديرو لي ا. ايلس اف يعني الا ما كانش هذا كبر من بي، يعني يكون هذا يعني ا صغر من بي. هادشي كندوي على قطعا، صغر قطعا اكبر قطعا. لو غون نومبر اي نكتبو بي، لان ا ماشي هو الكبير هنا، بي هو الكبير، هو اللي جانا هنا. الا ما كانش هذا كبر من هذا وهذا مكبر من هذا، شنو بقى الحل؟ الحل الوحيد اللي بقى شنو هو؟ ان ا كيساوي بي، يعني هذا ماشي كبر من الاخر وهذا ماشي كبر من الاخر. الوغ تيقول لك حتى واحد ما كبر من الاخر، اذا شنو؟ اذا قد نديرو ايلس لي دو نومبر سون ايغو. تيستيو اون تخيل لو بروميير نومبر 6، دوزيام نومبر 9، يقول لك لو غون نومبر اي 9. هنايا ندير واحد كاتش، تيست اخر. غادي نجيو هنا غنديرو مثلا زيرو وناقص 9، غيقول لك لو بلو غون نومبر اي زيرو، بيان سور لان زيرو كبر من ناقص 9. غنجيو نتيستيو هنا عاوتاني، غنديرو وحدين بحال بحال، نديرو خمسة خمسة، لي دو نومبر سون ايغو. الوغ من هنا سالينا ليكزارسيس. اللي عنده شي مشكل كما العادة لي كومونتير، والسلام عليكم ورحمة الله.